اعتقالات بالالوف، اعتقالات بالالوف، اعتقالات القائمة، اعتقالات القائمة، اعتقالات القائمة، اعتقالات القائمة، الحكومة النائمة، الحكومة النائمة، الحكومة النائمة، وباغي نفرش باش نعيش، باغي نفرش باش نعيش، وما نصرخ ما نبيع. تحية نضالية التنسيقيه الوطنية للدفاع عن المتجولين وتجار الرصيف. هذا الوقفة جات في اطار الاعتقال ديال مصطفى قشو وياسين الحميني. كندوا في هذه الوقفة بالهجمه الشرسة ديال الدولة المغربية على هذه الفئة المستضعفه، وكنطلبوا المطالبة وكنطلبوا من الدولة المغربية باطلاق سراحهم فورا. وتحية التنسيقيه الوطنية للدفاع عن المتجولين. وبركة ما تتفرج، وبركة ما تتفرج، وبركة ما تشوف بعينيك، وبركة ما تشوف بعينيك، وبركة ما تشوف بعينيك، وبركة ما تشوف بعينيك. اليوم عليا وغدا عليك، اليوم عليا وغدا عليك، اليوم عليا وغدا عليك. المتوفر بوندافوني مدينة إقليم برشيد مات بسبب التدخل ديال القائد ديال المقاطعة الخامسة على أساس منعه من مزاولة المهنة ديال التجارة في الرصيف، وتسبب في الوفاة ديالو وأنا من العائلة ديالو. جينا هنا على أساس بأن القضية أصبحت وطنية وكنطالبوا تحقيق العدالة، تحقيق العدالة. وجينا هنا تضامنا مع الأخ ياسين الحميدي اللي هو معتقل الآن، نطالب السراح الفوري، السراح الفوري ديالو، لأنه يطالب بتحقيق الحق والحق في العيش الكريم. هذا كل شيء. يا ياسين ارتاح ارتاح.